كلمة ام حرف من اتنين تنشوف شو عاطفة ضايل للدني في المنبر يجري مثل كرس الاعتراف المنبر يجري مثل كرس الاعتراف من قبل ما تتفلسف مع عنوخا ويلك يا روح الشاعري والهفاف بيح الطلاطم عنك وشق الاغلاف وحيثك يا جريوس نبتدي بالاكتشاف رح سوف الكون بعيونك ما انسى يا عيون كلمة الدنيا ام فيها الطير زاف وحرفين خمرة للقلوب وللشفاف ان خيرتني ما بحب حملات الاخفاف وربح النقط غير ربح تثبيت الكتاب لكن اذا حبيت بدل الائتلاف تعمل على الحرفين عركة واختلاف اول حرف من اسم اسعد باخده وبرجعك على الابجدية ميم حا وما وصل البشرين حتى يبشعوا هو مثل جميع الناس قالوا بهالحياة لما الربيع يموت بيموتوا معه حمدان عم يصطاد والمي عكر أيوة. رح رجعه مكتف بخيطان انفكر ويا فيلسوف الكلمتك بالمختبر دلت عفقد الذاكرة وقصر النظر مش بس فلسفي بدل المفيد المختصر تخفق وتعجب حكي وتخرب الصور والفيلسوف اللي قبل ما يحكي افتكر كلمة عتق كلمة جوهر وافتكر وشو انفياد كان بالزهر انحسر لا المبتدا منك ولا انت الخبر ومن قبل ما عالكن تشمخ يا طفر اتبع ظهورك عن فساطين النوى ومن قبل ما عالكن تشمخ يا طفر اتبع ظهورك عن فساطين النوى كفي فلحلك ارضك وكفي بدر ودالك الغيم المحمل بالمطر ومن حكم فلسفه حياة على البشر من حكم فلسفة الحياة على البشر يموت الكبر بالعمر تيعيش الصغر ومن حكم فلسفة الطبيعة عالشجر يموت الصغر بالعمر تيعيش الكبر ومثل ما الصياد في بحر القدر بيشلح الصدفي بعد ما يشيل الدرر غصن الشجر في موت لازم يموت وما بيحتفظ عطول الا بالتمر قالها جت لي بلد من كل بلدان الدنيا اخذت بدون سلاح استقلالها ضحكتني يا سلاح شو عقلك قليل طيب. وخمنت رح تطلب شي مطلب مستحيل لعمرك واستقلالهن من فرد جيل بيهدوك عني جوز هند ونابي بوديك صوب بلاد بتداوي العليل وقطف عزوقك جوز هند وناب فيه الهند بسياسة لعنف عند النحيل استقلالها تم ومربحت لك جميل وافريقيا من عهد ديجول الاصيل استقلالها نالت على اهون سبيل وبعرف امريكا بدون برهان ودليل سلاح اليهود اللي عم يحط وعم يشيل وبعرفك يا سلاح ماضيها الطويل بتقتل سياسة شعب ستعيش عميل وبعرفك يا سلاح ماضيها الطويل
بتقتل سياسة شعب تتعيش عميل وينربح الدم الشعوب العميسين السمسار واصحاب المعامل والوكيل بالارض سلاحك متحل من دون ميل وهلك صرت عغير مطرح مش بخيل وخليت مصر الغمس الفانتوم ثميل وغرقت اسرائيل بسلاح الثقيل وهي عادة المجرم تتمشي بضاعته بيبيع اهل القاتل واهل القتيل. ولما رحت تطلب عسل من سمها من كتر ما شافت زيادة صيفي عبد جلبها واستحت من سمها وقتمي انا كرياء للمعقوص قوت سمي انا كرياء للمعقوص قوت وما بتقدر الحي على بيت تفوت لكن ان تمك بدمك خازنه ومن خاف لو عبيت عن سانك تموت بلادي كلها ولبدلها لكن من موت كرمال الوطن يا بترجع بلاد العروب كلها اللي بيجمع بلاد العروب بالتمام وحدة مصيره واتفاقه وانسجام طيب. ومطرح سلاح التفرقة والانقسام موضع سياسي ووعي خاص ووعي عام عاشوا اليهود بيناتنا 2000 عام من دون سلاح ولا حروب ولا خصام ولما سلاحك فوقهم رفرف وحام غربان صاروا من قبل كانوا حمام يا عيون عيدة هاي عيدة عاشوا اليهود بيناتنا 2000 عام من دون سلاح ولا حروب ولا خصام ولما سلاحت فوقهم رفرف وحام غربان صاروا من قبل كانوا حمام وكيف الجريل جبنن سلاح العمسان بخشيش منو دفع عند الاستلام وكانت فلسطين العروبي عالدوام قصة عدالي مش قضية انتقام ويا سلاح اترك للمحابر والكلام حل القضية واسمع وطيع الكلام كأنك صرت للمعركة بايد الجام وحاكم عامرك بالبداية وبالختام اقبالي تعهد استرح اضرب سلام قف مطرحك دور للورا سر للامام بتفيق وقت اللي انا بخلك تفيق وبتنام وقت اللي انا بخلك تنام الكون لو في العدل يمحي الحزنوب امريكا بتلبس من الغفران روب رايحة عبر كامل عصر واشنطن يجي يحمي جبين وتقتل تحت الجنوب يا كامل الصباح فخرو مجد زيد بمجد الشعر جبران عنك مش بعيد يا كامل الصباح فخر ومجد زيد بفخرش مجد الشعر جبران عنك مش بعيد وينك من الباروك احضر يا رشيد وخلي العلم يركع على حروف النشيد ويا زارع القلب المعم يخدم اكيد ولولا خدم ما امن العمر المديد بس الشعر ساحر بلا مقطع حديد بيزرع بعينك قلب وبقلبك نهيب ازرع شعر بالخل بيصفي نبيد وبمد من عينك لقطف النجم ايه
ازرع شعر بالخل بيصفي نبيد وبمد من ايدك لأطفي النجم ايد. وانت العلم وانت الشعر يا علم ما حرر عبيد، علمك غلط عينك على التاريخ عيد. كان بايون شاعر انجليزي مجيد تيحرر اليونان كان اول شهيد. وقدم المرسلياز لفرنسا نشيد وهدم البستيل وعطى الاحرار عيد. وقدم المرسلياز لفرنسا نشيد وهدم البستيل وعطى الاحرار عيد. ولو رد علمك ارخميد اسعى جديد ونيوتن واديسون ورأيه السبيل ودروين وجاليلي وإينشتاين الوحيد ومعهم دماغ الإلكترون الفريد وحدة ستهم مية سنين بالمختبر ما بيخلقوا لك حرف من بيت الأصيل. وهلأ تطلع على الحسود القاضي وطا اشبر بخاطر سيوف الماضي مفكر بشحنة روس سودة بتشبهك وبدل العنب صدر جماد فاضي. بدلت معلبات البهورة بتجري شماشم فاضي ومسكرة من شان تمشي بضاعتك المصدرة المفروض جمجمتك تكون المسطرة. يا ابو علي الراس اللي شاحن جوهرة غير اللي مشحون بحديد البهورة وراسي حجر اسود بكعب منورة بمال الدني وكنوزها ما بينشرى. وعم تفتكر اني حسدتك شو جرى وشو فيك شي خرج الحسيد يا ترى؟ مين الحسد اعمى على عكست ومين اللي بيحسد ميت على المقبرة؟ لكن اذا جربت تتحدى الملوك اللي علموا دهرك قبل ما يعلموك بتعرف انت انه الخشب ابن الحطب لو حرقتني بتكون عم تحرق ابوك. يا حبة الكذبة ع الله وعلى الشجر بين كنت بالشعر حرقك مش ضرار. يا حبة الكذبة ع الله وعلى الشجر بين كنت بالشعر حرقك مش ضرر. الألماظ مثل بلمعته الكون انبهر فحم الحجر بي وقنت ذات الخبار. ويا بي عم حكي الجواهر والنظر منك من عياري ولا قدي معتبر الألماظ للتيجان وقصور الملوك لكن انت للنار يا فحم الحجر. من مشرب من نبيدك وطعمه الغريب نحنا مشرب دم بالظرف العصيب ومنصب دم الاجنب بكاساتنا ومنقول هيدا كاس لبنان الحبيب. يا ضيع الموضوع وينك عم تدور شعرك غريب وصفصفه وهمتك بشور لبتب دم وتشرب واشرب عطور بنشفتك والدم ممنوع المرور. شهور البدم واسم وفي إلها شهور المجد الزرعها من المجد خلاك فور. ولما أنا وتشرين بلشنا نثور ونكتب ملاحم فجر دم بحبر نور ما كنت معنا كنت عم تسقط طيور
دمعة بنفس مسحي خلف الصخور، ولما انتصرنا طلعت من بين القشور اتعلق عرم وتخطب عبلاكين القصور. ولما انتصرنا طلعت من بين القشور اتعرم وتخطب عبلاكين القصور. خص الحقيقة بكذب زوزقت الصور. طيب واشحت ضعيف البرطل من شهود سور. وانسى الخوابي ودوخ من خمر الغرور. ومن شان ما يبقى عنيسانك كسور، كل ما انذكر تشرين قدام انحني وبالدم للتاجر يا بياع الزهور. بسم النبي سادين الله ينجدو. الآية الكريمة ما بينساها الحسين، خلقت الإنس والجن حتى يعبدوا. وآيات الله المنصوص وآياتها كثر محمد بالعكس كلمات. خلقت الإنس والجن آيهاتها، وتا يعبدوا لتبيح عن معناتها. وكلمة تعبد من تقل وزناتها، لتحط كلمة عبد بمساواتها. كلمة تعبد من تقل وزناتها، لتحط كلمة عبد بمساواتها. وكتب السماء بتنص في آياتها عسيادة النفس وعبودياتها. وإبليس بالجن الرفيع بذاتها، تنفيذها وطاووس مخلوقاتها. ووقت اللي كان سيد عنفسه فاتها، تسجد لله وتركع بصلاتها. ولما أبى واستكبر إبليس اللعين، صفى عبد نفسه وعبد شهواتها.